اهلا وسهلا لعشاق القهوه. اجي نحضروا تحلية بجوج طبقات سهلة واقتصادية وكتجي لذيذة لذيذة بزاف بمكونات متوفرين في كل بيت. ندوزو مباشرة للطريقة ديال التحضير. اول حاجة كناخذ الكاسرون، كنضيف فيه لتر من الحليب. ممكن انكم الا بغيتو تنقصوا الكمية انكم ديروا نصف لتر وكذلك تنقصوا من المكونات الاخرين. غادي نزيد عليه جوج معالق كبار ديال النشا اولا مايزينا، كذلك ملعقة ونصف ديال القهوة سريعة الذوبان، sachet ديال ال flan ديال ال vanille، وكذلك غادي نضيف 3 المعالق كبار ديال سكر سنيده، غير ما تعمروهمش مزيان. كناخذ ال fouet اولا الخلاط اليدوي، كنخلط الكل على البريد وكندير الخليط على نار اللي هي مهيله حتى كيعقد ليا. كناخذ الكؤوس وكنصب الخليط ديالي بهذا الشكل هذا صافي، وكنخليه حتى كيشد راسو. وغادي ندوز مباشرة للطبقة الثانية. كناخذ الكاسرون، كنضيف فيه كاس ديال العنبه ديال الماء، نصف ملعقة صغيرة ديال القهوة سريعة الذوبان، sachet ديال ال flan ديال ال vanille، وكذلك جوج معالق كبار ديال سكر سنيده. كنخلط الكل على البريد وكنضيفو على نار مهيله حتى كتطلع فيه الغليه، وكنصب الطبقة الثانية فوق الطبقة الاولى. كيبقى هذا هو الشكل النهائي. مباشرة كندخلهم للثلاجه على انهم يشدوا ريوسهم. كنتمنى الوصفة انها تنال الاعجاب ديالكم، وبالصحه والراحة وشهيه طيبة.